Bonjour tout le monde. هذا النهار إن شاء الله غادي نحاولوا نفهموا comment on postule et on soumissionne au marché public وكيفاش كنتيليشارجيو اصلا لو دوسيي ديال المارشي بوبليك كيفاش كنتريتيوه وكيفاش كنسوميسيونيو وكنمشيو نحطوه في لاصال د ريونيون في لا سيونس ديال لوفيرتور دي بلي وكيفاش كيتخاد لو مارشي وغنهضروا باللوجيك الماروكان ماشي بالكتابه كيفاش كيوقع غيالمون كيما كيبان لكم كنمشيو لجوجل كنطابيو باغ اكزومبل مارشي بوبليك ما كنشوفو نمشي للبورطاي ماروكان دي مارشي بوبليك هو اللي كيكون فيه لي مارشي شوف لي تيب دي طرافو terrassement, travaux de voirie, chemin et piste, travaux d'assainissement d'eau potable et réseaux divers, travaux d'électricité, travaux de construction et d'aménagement, travaux d'étanchéité, d'isolation, plomberie et menuiserie, construction d'ouvrages d'art, travaux forestiers, travaux de revêtement, plâtrerie et peinture, aménagement des jardins, travaux hydrauliques, maritimes et fluviaux, travaux d'installation, travaux de décoration intérieure, et fondation, injection, parois moulées, sondage et fourrage. Et donc, pour les travaux. Pour la fourniture, هذاكشي ديال لي ماتيريال ديال l'impression ديال les équipements ديال les produits alimentaires matériel matières premières tout ce qui concerne la fourniture et les services بحال nettoyage بحال l'assurance بحال sécurité بحال jardinage بحال service architectural bureau d'études هادو ce sont des services حنا نشوفوا les travaux نمشيو لشي بروجي ديال construction et aménagement هادو اللي كيكونوا كنخدموا بزاف travaux divers construction et aménagement نكليكيو عليه كيعطينا لي بروجي اللي اون كور كيعطيناش اللي ديجا باسي كيعطينا لي بروجي اون كور حنا نمشيو للبروجي نختاروا لا فيل كنشوفوا ما كيبانش لا كلاسيفيكاسيون اللي طالبين ما كيبانش لي كريتير اللي طالبين حتى كنتيليشارجيو لو دوسي نمشيو باغ اكزومبل نمشيو شي بروجي بوبليك كونستركسيون ديال شي حاجه هنا كنبقاو ندوزو هنا كنديرو لي باج شحال من ارتيكل بغينا شحال بروجي بغينا يبان في لاباج باغ اكزومبل بغينا 50 نديرو 50 هنا كيعطينا لو نيميرو دابيل دوفر هنا كيعطينا لو نون ديال لو مارشي و الميتر دوفراج اللي بيبليي لو مارشي هنا كيعطينا لا فيل فين كاين لو بروجي هنا كيعطينا لا دات de publication ou la date de soumission هنا كيما درنا عطينا لا كوموند ديال 50 بروجي هما كيبان لكم 50 بروجي فرونسيز هنا كاينه دابا كورونا كوفيد 19 داكشي علاش لي مارشي باقيين بعاد 27 شوفوا هذا travaux de construction d'une salle polyvalente au centre d'accueil 6 au centre بير غندوز هذا فيه الكونستركسيون كنمشيو لهاد لو كون هذا لي كون وكنكليكيو عليه باش كوم سا اون فا télécharger le dossier de consultation كنمشيو للبياس de la consultation le dossier de consultation 516 كيلو اوكت كنمشيو لهاد لا فورمولير كي دوا نو رومبلير كنمشيو لو نون كنديرو شي نون عادي كنخربقو التخربيق réseau social شي حاجه l'adresse la ville téléphone الفاكس صافي كنسيليكسيوني je reconnais avoir pris connaissance des conditions générales de cette plateforme de dématérialisation et je les accepte صافي نديرو valider الا كنا فيريفي لو نيميرو ار سي نديرو شي نيميرو ار سي
هنا عطانا لي دوكيمون لي زيليمون اللي بغينا نتيليشارجيوهم، واش سوا نتيليشارجيو لو دوسي كومبلي ولا نتيليشارجيو غير لي زيليمون اللي كيفا نو سيرفير باش نعرفوا واش حنا مقبولين ولا ما مقبولينش اصلا. لي زيليميناسيون بريمير كاينين دابا كيف ما كنعرفوا، كاينين دي شوز اللي يقدروا يكارطيونا من البدايه غير في لافي ديال لابيل دوفر. غير في لافي كاينين كيديروا واحد طابلو كلاسيفيكاسيون، كاينين شي حاجه بوغ إليميني لي بتي زونتربريز. حنا نتيليشارجيو لافي نتيليشارجيو ار سي، هادو اللي كيبانوا ليا معقولين. واما البوردورو و سي بي اس هذاك الشيء كيبقى في الاخر. تيليشارجيو حنا لي زيليمون كاملين ماشي مشكل. télécharger les pièces sélectionnées. Maintenant, on va télécharger les pièces sélectionnées. On va télécharger comme vous voyez. Sur le dossier. Le bureau. Un dossier, notre dossier, un petit dossier. On va le nommer appel d'offres. Vous voyez ici un appel d'offres. On va extraire ici. Voilà. Voilà, maintenant on غنمشيو l'avis d'appel d'offres. كتكون عندنا avis en arabe et avis en français. اصلا ديجا كيتكونوا مبيبليين في الجورنال بالعربيه وجورنال الفرنسي. هنا كنعرفوا من هنايا كيبان لنا لو ميتر دوفراج هو المينيستير ديال الانتيريور، وزاره الداخليه، والاقليم وسرد. هذا لافي دابيل دوف هو اعلان عن طلب العروض مفتوح، يعني بيبليك، كلشي عنده الحق يحضر. قراوه. سيتم يوم 22 ابريل 2020 على الساعه 11. هذه مهمه ولا دات مهمه باش تحضر لاريون ولا في التهرك ايكارت صباحا بمقر الكتابه العامه. كيوريك حتى فين غادي تجي تحط الدوسي ديالك. اقليم اسرد شارع محمد الخامس الداخله. يتم فتح الأظرفة المتعلقة بطلب عروض مفتوح بعروض أثمان. شنو هو هادشي؟ أشغال بناء قاعة. شنو هي لو بروجي؟ بناء قاعة متعددة التخصصات بمركز الاستقبال كائن بمركز بئر كندوز. هذا هو الدوسي اللي عاطينكم هما، وكيقولك الكوسيون شحال غتدفع ضمانة وشحال لو بروجي ليستيماسيون اللي داير المتر دوغاج. ها هو هنايا دايرين لك 49 مليون، يعني قريبة ل 50 مليون ديالهم هما ليستيماسيون اللي داير بالتعاون مع البيرو ديتيد والارشيتيك. عطاو هاد ليستيماسيون هادي، يعني مخصكش تفوتها بواحد البورسونتاج ومخصكش تطيح عليها بواحد البورسونتاج. داكوغ. شوفوا دابا في الاخر شنو كاين. عاوتاني يجب ان يكون كل من محتوى وتقديم وإيداع ملفات المتنافسين متطابق للمقتضيات المواد ديجا غنعرفوهم متعلق بالصفقات العمومية. يمكن للمتنافسين إذا أظرفتهم مقابلة وصل، سواء نديروه البيرو دوردر في هذيك الإدارة اللي عطيناهما وناخدو واحد الورقة أننا حطيناه، سواء نصيفطوه عن طريق البريد المضمون ريكوموندي، سواء نسلموه مباشرة في لاصال دو ريونيون للمدير اللي كيفتح الأظرفة، سواء نحطوه إلكترونيكمون في السيت ديال الصفقات العموميه نتيليشارجيو ونامبورطيو. هذا بوغ لافي اون فرونسي كيكون هو النيت بالحرف تراديكسيون اون فرونسي. لي مهم اكثر هو لا فاز ديكارتمون ليليميناسيون، هو ار سي، هو الريغلومون دو كونسلطاسيون اللي كيكون فيه شاك كونكورون اش خاصو يكون عنده، شاك اونتربريز شنو لي كاركتيرستيك اللي خاصها تكون عنده. اللي ما كانش عندك غير هذيك لي كونديسيون اللي عاطين، يعني ايكارتي بلا ما تشارك بلا ما تحط لو دوسي ديالك، سوا ما عندكش الكلاسيفيكاسيون اللي طالبين، سوا ما عندكش المويا ايمان اللي طالبين، سوا ما عندكش المويا ماتيريال اللي طالبين، سوا الكابيتال، سوا الشيفر دافير. هادو دي شوز اللي كيحطوهم كوم نوتيفيكاسيون باش سولون
لو تيب دو بروجي، الا كان كبير راه غيطلبوا كبار، كان صغيور راه غيطلبوا صغار، وسولون لا ديريكسيون الاداره اللي شاده البروجي ولا الميتر دوفراج اللي ملونسي البروجي. باغ اكزومبل هذه وزاره الداخليه، هذا بتي بروجي ماشي كبير، غير 50 مليون. ريغلومون دو كونسلطاسيون اللي كنمشيو حنا للحاجه المهمه اللي كنستافدو اللي كنمشيو ليها ديريكت، اما الاخرين كيبقاو ديريكت ريبيتيتيف، كيبقاو غير يتعاودوا. المتر دوفراج قال لك لو ميتر دوفراج دي مارشي اوبجي دي بريزون ابل دوفر اي مسيو لو غوفرنور دو لا بروفانس دوستريت، يعني وزاره الداخليه العامل هو المتر دوفراج. هذه حاجه وحده كنمشيو ليها. الكونتينيو دوسيي دابيل دوفر، هذا لو كونتينيو اللي عطينا هما، عطينا كوبي دابيل دافي دابيل دوفر، عطينا لو سي بي اس، عطينا لو ريغلومون لاكت دونجاجمون. هذه لاكت دونجاجمون تنشوفوها كتدفع في لو دوسيي، كيعطيوها لنا في الاخر ديال ريغلومون كونسلطاسيون ا رومبلير، هي اللي كنعمروها على كنعطيو دي زانفورماسيون على الشركه، شنو ار سي ديالها، شنو ليدونتيفيكاسيون فيسكال ديالها، شكون الباترون ديالها، شكون النيميرو دو لا سي ان اس اس ديالها، لي بلون اي لي دوكيمون تكنيك. هادوك هما كيعطيوهم بعض المرات في لو دوسيي، كيعطيونا لي بلون اركيتكتورال، بعض المرات لي بلون بيرو ديتود باش نحسبوا لو ميتريك، الا كانت عندنا المينويزري، كان عندنا الروفيتمون، كان عندنا كيفاش نشيفريوها، كيفاش نعرفوا لا كونتيتي اكزاكت والغيه اللي كاينه في لو مارشي. وكيعطيونا واحد الموديل ديال البوردورو دي بري اي ديتاي استيماتيف، كيعطيونا البوردورو اللي كنعمرو باش كنرجعوه ليهم. هذاك كيبقى في لوفر فينونسيير، هو الاخر اللي كيتحل من بعد غنعرف. ديكلاراسيون سيغ لو نور بحال لاك دونجاجمون، غير كنديكلاريو بالشرف شكون الباترون، شكون السميات ديالو، و لو بريزون ريغلومون دو كونسلطاسيون. وهذا الريغلومون دو كونسلطاسيون كنقولوا كنمشيو لافي دابيل دوفر، كنعرفوا دي زانفورماسيون بريمير، كنتبعوا الريغلومون دو كونسلطاسيون باش نعرفوا واش حنا ايكارطي ولا ماشي ايكارطي. عاد كنمشيو لو سي بي اس افيك لو بوردون. لو سي بي اس كنشوفوا لي كونديسيون الوالا، كنعرفوا فيهم شنو واش كاين افونس في البروجي، كيعطيونا لافونس في الكوفراج ولا كيعطيوناش، كنعرفوا لو ديلي ديكزيكسيون ديال البروجي شحال فيه، كنعرفوا لو ديلي ديكزيكسيون ديال البروجي شحال فيه من شهر، كنعرفوا لو بيرو ديتود شكون، كنعرفوا لارشيتكت شكون، كنعرفوا لو بيرو دو كونترول، دي زانفورماسيون كثار. وعاد كنعرفوا لي ديتاي استيماتيف و لي ديسكريبتيف. شاك بري في البوردورو كيكون ليكسبليكاسيون ديالها في لي ديزينياسيون لي ديسكريبتيف. داكوغ، يعني ليكسبليكاسيون ديالها بحال مثلا لو بيطون ارمي كيكون الشرح ديالو في سي بي اس، شنو لو دوزاج، شنو الحديد، شنو كذا، كيعطيونا شاك اليمون ما خصوش يكون ناقص. لو ديسكريبتيف كيشرح لينا كلشي. داكوغ، لو بريزون ريغلومون دو كونسلطاسيون هنا كيشرح دي زارتيكل عاديين وغتريفيرونس في الدوسيي، لي زانفورماسيون، لي كونديسيون اوكي دي كونكورون. قالك لي كونديسيون اوكي des concurrents, les concurrents pouvant participer au présent appel d'offres. Les personnes physiques ou morales qui, justifiant des capacités juridiques, techniques et financières nécessaires à la réalisation des travaux objets des présents appels d'offres. C'est méconnu, عندهم capacité juridique justifiée. La situation fiscale عندها تكون régulière. لافيلياسيون ديال لا سي ان اس اس خصها تكون ديال كلشي، الريسبونسابل ديال لي زوفري ديال الماندوفر كامله ريغوليير، كلشي افيليي في لا سي ان اس، كلشي مسجل. قالك ne sont pas admises à participer à la présente consultation. قالك بلا ما يشاركوا هاد الناس اللي غنذكروا دابا. لي بيرسون كي سون اون ليكيداسيون جوديسيير، عندهم مشاكل مع الحكومه ومع القضاء. لي بيرسون كي سون اون redressement judiciaire sauf autorisation spéciale délivrée par l'autorité judiciaire compétente, les personnes ayant fait l'objet d'une exclusion temporaire ou définitive. مشاكل ديال القضاء هادو كاملين ما يشاركوش. Pièces justifiant les capacités et qualités des concurrents. Pièces اللي كتجستيفي لا كاباسيتي ديال اللي غيشارك ولا ديال المنافس.
هادو هما اللي كيهمونا حنا كنمشيو ليه نيشان. كاينين 4 دوسي. كاين دوسي ادمينستراتيف، كاين دوسي تكنيك، كاين دوسي فينانسيير، وفي لي غروند بروجي كيكون لوفر تكنيك هو الصعيب اللي كيكون فيه كلشي جيستيفي، مويان ايمان، مويان ماتيريال، لي زاتيستاسيون دو شيفر دافير، يكون فيه لوفر تكنيك اللي فيه الميموار تكنيك، لي بلانينغ داشيفمون، كيكون فيه بلان اسيرونس كاليتي و بلان هيجين سيكوريتي. هادو كاملين كيكونوا في لوفر تكنيك. باسكو pour le dossier administratif, pour chaque concurrent au moment de la présentation des offres خاصو joindre la dossier administratif la déclaration sur l'honneur اللي قلنا قبيله، le récépissé ديال الكوسيون بروفيزوار اللي كنشدو من لا بنك selon فيه لو مونطون اللي مذكور في لافي ديال الضمانه. هادي pour les groupements copie légalisée de la convention constitutive du groupement. كنديرو واحد الكونفونسيون فيها حنا والناس اللي غنديرو جروبمون معاهم، باش دابا جروبمون هو كنشوف واحد السوسيتي اخرى عندي شي حاجه عندي فيها نقص والسوسيتي الاخرى عندها، كنديرو ان جروبمون باش كنقدروا نشدو هذاك لو بروجي. كنديرو واحد الكونفونسيون كنديوها ليغاليزيوها، يعني اوتوريزي ليغاليزي صافي، وكنحطوها مع جوانيو لا دوسي ادمينستراتيف. بالنسبه للشيفر 2 pour le concurrent auquel il est envisagé d'attribuer le marché. شحال من سوسيتي كنشوفهم كيجوانيو هادو في الدوسي ادمينستراتيف، ما خصهمش كاع يتجوانيو باسكو هادو pour le concurrent auquel il est envisagé d'attribuer le marché. تا كتشد المارشي عاد كيعيطوا عليك عاد كتجواني هاد لي دوكيمون، ماشي في الاول كديهم معاك الدوسي ادمينستراتيف كتقرا هنا الدوسي ادمينستراتيف كتجواني هادو كاملين. لا، شنو هما هاد لي دوكيمون؟ pièces justifiant les pouvoirs conférés à la personne agissant au nom du concurrent. كتزيد ستاتيو، كتزيد لي زاتيستاسيون ديال الفيسكال، لا سي ان اس اس، ريجستر كوميرس، هادو كاملين مع حتى الاخر حتى كيعيطوا عليك هما و سي بي اس ليغاليزي او ريجستري. هادشي ما محتاجينوش في الاول حتى كتشد المارشي. pour la deuxième point, le dossier technique. Dossier technique, une note indiquant les moyens humains et techniques du concurrent. كنديروا لهم واحد لا نوت، واحد لو طابلو كنقول لهم لي نو ديال لي زانجينيور اللي عندي، لي تكنيسيان اللي عندي، لي ريسبونسابل، لو كونطابل، لي مويان هيومان كاملين اللي ديكلاري في لا سي ان اس اس كنحطهم كنسرحهم لهم في واحد لو طابلو زوين bien détaillé. Le lieu, la date, la nature et d'importance des prestations qu'il a exécutées ou l'exécution desquelles il a participé. شنو هما لي بروجي اللي خدام، شنو يعني كندير لهم بحال سي في، كندير لهم شحال من عام خدام عندي، شحال ديال ليكسبيريونس عنده، شنو بروجيات خدم عندي، شنو البروجيات اللي خدم قبل ما يجي عندي، يعني كنجيستيفي ليكسبيريونس ديالو. Les attestations délivrées par les hommes d'art de l'art sous la direction desquels les dites prestations ont été exécutées avec indication de la nature des prestations, le montant, les délais et la date de réalisation, l'appréciation, le nom et la qualité de signature. هنايا شنو كيقول لنا؟ les attestations de référence. دابا نشرحوا واحد الحاجه. فاش انا كنخدم واحد لو بروجي باغ اكزومبل ديال لي كونستركسيون ديال ليكول، فاش كنسالي كمور لا ريسبسيون بروفيزوار كدوز واحد لا غارونتي ديسينال، ريسبسيون ديفينيتيف يعني صافي بيان ريسبسيون، كيعطوني مع واحد لاتيستاسيون دو ريفيرونس كوم كوا راني رياليزيت هذاك لو بروجي ديال المونطون كدا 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 ظروف زوينه وهذا مقاد وسامي فيها المتر دوفراج. دابا فاش كيسيني لارشيتيك مابقاوش مقبولين، خص المتر دوفراج هو اللي خصو يكون مسيني. كنجي انا كنجمعهم سولون لي كريتير ديال لو مارشي، خصهم يكونوا سيميلير لهاد لو مارشي، يعني كونستركسيون ديال واحد لا سال بوليفالون سبورتيف خص يكون عندي ديجا دي زاتيستاسيون دو ريفيرونس ديال لي سال كونستركسيون ديال لي سال سبورتيف تقريبا لو ميم مونطون اللي محطوط عليه الاستيماسيون، فهمتي يعني بالكبر ديال الحجم ديال هذاك المارشي شتي. وسي لو دوسيي فينانسيير، قلنا لو دوسيي ادمينستراتيف، لو دوسيي تكنيك، لو دوسيي فينانسيير ديال الفلوس كنحطو فيه لاك دونغاجمون هو اللي قلنا بيلا، ولكن في الاخر كنديرو الريب وكنديرو لو مونطون اون شيفر
en lettres. وهنا لو بوردورو دي بري صافي. لو بوردورو دي بري معمر مقاد فيه الثمن مغرز مقاد. هنا comment on va présenter le dossier de l'appel d'offres. Le dossier présente par chaque concurrent est mis dans un pli cacheté pourtant. كنحطو dossier administratif ou technique ou financière selon هداكشي اللي غيقولوا لنا هما. واش نحطوهم كاملين في بلي واحد واش نحطو كل واحد في بلي واحد ونديروهم جوانيهم في بلي كبير. غتشوفوا قال لك هنايا كيكون le dossier présenté par chaque concurrent est mis dans un pli cacheté pourtant. Pli كبير cacheté. H pourtant le nom et l'adresse des concurrents, le numéro de l'appel d'offres, l'objet du marché, l'indication du lot concerné. واش كونستريكسيون ديال شي حاجه واش كونستريكسيون كنكتبوها كامله ولا دات لور ديال سيونس بوبليك تما الفوق وواحد لافيرتيسمون تحذير كنكتبوا فيه هاد لو بلي ne doivent être ouverts que par le président de la commission d'appel d'offres lors de la séance d'examen des offres. يعني ما عندش حتى واحد الحق يفتحو حتى لا سيونس بوبليك اللي نكونوا كاملين عاد نشوفوا البلي ديالي كيتفتح. قال لك هنايا نقسموا هاد لي دوسيي لي دو زونفول كنقسموهم فواحد دو انفول. لو سي بي اس سينيي بارافي سينيو بارافي. لو دوسيي ادمينستراتيف لو دوسيي تكنيك لو دوسيي اديتيف. لو دوسيي اديتيف كيعنيو بهم هما سي بي اس و ريغلمون دو كونسلطاسيون كاشتي بارافي كنجوانيهم هادوك ولا دوسيي اديتيف. هادو كاملين كنحطوهم في الدوسيي بروميير انفولوب كنسميوه دوسيي ادمينستراتيف اي تكنيك. Deuxième enveloppe كنديرو فيه l'offre financière كنكتبوها فيه l'offre financière. Pour l'article 11 هو dépôt des plis. كيفاش كنحطو هاد لي بلي؟ Les plis sont au choix des concurrents, soit déposés contre récépissé au bureau d'ordre, soit كنحطوه في البيرو d'ordre du maître d'ouvrage 6 الداخلة اللي في الداخلة كنحطوه كنعطينا واحد الورقة كونكورا ديجا ديبوزيناه soit envoyé par courrier recommandé soit déposé électroniquement soit نحطوه directement في la salle réunion في l'heure ديال l'ouverture des plis. هنا قال لك retrait des plis. Tout pli déposé ou reçu peut être retiré antérieurement au jour et à l'heure fixée pour l'ouverture des plis. Le retrait des plis fait l'objet d'une demande écrite signée par le conquérant ou son représentant d'une habilité. La date et l'heure de retrait sont enregistrées dans le registre spécial tenu à cet effet. Ces concurrents peuvent présenter de nouveaux plis dans les mêmes conditions précitées. قال لك الا بغيت حطيت ديجا لو بلي وبغيت نروتيريه خاص لو باترون ولا شي واحد ديما ابيليتي هو اللي يقدر يدير لنا واحد لا دوموند سيني وكاشتي عاد يقدر يتيري. فاش بغي يرجعوا بلي ميم كونديسيون اللي ديجا هنا لارتيكل 13 l'ouverture et examen des offres et appréciation des capacités des soumissionnaires. كيفاش كيتريتا وكيفاش كيتيكزامينا هاد لوفر ديالنا. L'ouverture de l'examen des appels d'offres et l'appréciation des capacités des soumissionnaires s'effectue conformément aux dispositions prévues au décret numéro 2-12-349 du 8 Jumada al-Oula 1434 fin mars 2013. عادي دابا غادي نمشيو لو سي بي اس. لو سي بي اس كيكون فيه لو نيميرو دو مارشي كيكون فيه le titre ديال le projet travaux de construction des salles polyvalentes au centre d'accueil au centre Bir Gendous. وهذا سي بي اس هو كاي دي بريسكريبسيون سبيسيال كيبقى هنا تابع في المتر دوفراج. هنا كنعمرو هاد لاباج هادي راه كتعمر كيكون كامل هذا سينيي بارافي هو كنديرو شي كان بارافي كوم كوا راه ديجا فيو نديرو واحد الفيو لتحت سينيي. هذا كيكون فيه كونتراكتويال contradictoire. Monsieur le gouverneur de la province au cercle, désigné ci-après par le terme maître d'ouvrage. D'une part. D'autre part, il a été arrêté en vue ce qui suit. هذا كنعمر لي سميات ديالنا وشكون سوميسيونير شكون حنايا شكون présenté par en sa qualité de gérant affilié à la CNC sous le numéro tatat
inscrite au registre de commerce de Taza ou de Rabat sur le numéro ديالنا ayant son siège فين عنده السياج هاد الشركة هادي لا سوسيتي بحال مثلا شي سمية او كابيتال ديال شحال عندها في الكابيتال. هنا لي زارتيكل هنايا لي زارتيكل هنا اول حاجه لو كونسيستونس دي طرافو. هنا شنو عندك في هاد لي طرافو هادو عندي ها هو كيوريك انا عندي غروزور يعني هنا كيبان ليا لو اونيك غروزور ايطونشيتي بلاتخوغي ريفيتمون مينويدري بوا الومنيوم اي ميتاليك ليتخوغي الكتريسيتي بلومبري اي بانتور. انا عندي كلشي ماشي عندي غير غروزور نساليو هادشي سوسيتي اخرى انا خاصني نخدم هادشي كامل. هذا هو المهم كينفعنا عاوتاني شحال هادو لي دوكيمون افورنيغ بروبرونور هادو فاش كنشد لو مارشي لانستالاسيون اي اورغانيزاسيون دي شونتي خاصني 7 جور وانا بغا يعطوني النوتيفيكاسيون ديال لوردر سيرفيس نعطيهم واحد البلان دانستالاسيون شونتي ونبداها صح. خاصهم اكورديو لي واحد البلان دانستالاسيون شونتي اللي غنعطيه لهم صافي وغنبدا لانستالاسيون شونتي. هنا ديزينياسيون دي ريسبونسابل شونتي حتى هو 7 ايام مع هذا خصني نديزيني شكون اللي غيكون ريسبونسابل شونتي ونعطيهم لي بلانينغ ونعطيهم لاغريمون ديال ماتيريال ديال لي غرو ديال سونطرال بيطون ديال بيطونيير هادو كامل خصني نعطيهم لاغريمون ديال. الا كانت لي غرو خصني ناخذ ستابيليتي من عند البيرو دو كونترول شي بيرو دو كونترول ديال ستابيليتي ونعطيهم لي زاتيستاسيون دو ستابيليتي. هنا pièce justifiant la provenance du sable provenance du matériau كاملين خاصني نجستيفي لي نعطيهم لي بياس جستيفيون ديال هاد الناس هادو واللابوراتوار يجي ياخذ لي بريليفمون ديالو ويعطيني انهم بيان كونفورم هاد لي ماتيريو غرافيت والصابل ويعطيني الكونفونونس ديال لي تيب كونفونونس شنو لو دوزاج اللي نخدم. هاد سو ديتاي لي بري غنعطيه لهم من بعد 15 جور من بعد لا نوتيفيكاسيون دو لابروباسيون دو مارشي ابري 15 جور غنعطيهم واحد ديتاي دي بري اللي كيبين ليا ديتايي لو بري اللي عمرت لشاك ارتيكل ديتايي فين كيمشي ليا الماتيريال فين كيمشي ليا البورسونتاج اللي كتمشي ليا لا مارج ديال الربح لا مارج ديال لاشا لا مارج ديال الفورنيتور هداكشي كامل كنفصلو كنعطيهم سو فورم ديال واحد الطابلو سميتو سو ديتاي دي بلان دو ريكولمون حتى هما ديال لاسينيسمون ديال لو بوطابل كنعطيهم بلان دو ريكولمون ديال كل حاجه اتيستاسيون داسيرونس ديك لي 3 اتيستاسيون داسيرونس حتى هما كنعطيهم ابري 15 جور. والميموار تكنيك الميموار تكنيك هو اللي قلنا شنو لي بروسيدور لي بروسيسوس اللي نخدم بهم pour atteindre et pour achever les travaux في هذيك ديالي ليكزيكسيون و selon هذاك لو بلانينغ اللي عطيتو. شنو غادي نزيدهم انا يعني شنو غنزيدك ديال لي ليكزيكسيون هنا كتقول لك شحال من موا عطيني باش البروجي الا فت هاد لو ديلي غنبدا بيناليزا عندها طيح عليا المطرقه كل نهار ديال الروطار عنده شحال ديال البيناليتي غنخلص عليه صافي. وهنايا كيبقى لونتيسمون لو كوسيون روتوني دو غارونتي هادي وفي الاخر كنشوفوا لو ديسكريبتيف هذا لو بوردورو وشاك اليمون من لو بوردورو كيكون عنده ليكسبليكاسيون كيما قلنا. باغ اكزومبل ناخذ غروس اوفر تيراسمون puis en tranchée ou en puits dans tout terrain y compris rocher ils ont rempli des plaies ou évacuation à la décharge puits. هذا l'article numéro 1 عطيني هنايا 30 متر كوب يعني بري يونيتير شحال في السوق مثلا 10 دراهم وبري توتال كتضرب 10 دراهم في 30 كتعطيني بري توتال. نشوفوا ليكسبليكاسيون ديالو في ديسكريبتيف. Le prix numéro 1 avant de remplir le bordereau ضروري خصني نقرا دابا بزاف ديال لي سوسيتي باقي كيقراوش لو ديسكريبتيف كيمشيو يعمروا لو بوردورو سولو ليكسبيريونس غلط كتسيد كيولي في الاخر يشفر كيولي في الاخر ينقص له دوزاج ويتقاتل ويطلب باش يدير شي حاجه سيميلار وفي الاخر هو اللي خاسر حيت ما قراش ولو دوزيام كونكيرون اللي كنتابعو بعيد عليه غير ضيع راسو ضيع كلشي. هنا كنشوفوا لو ديسكريبتيف فوي اون ترونشي ديال هذاك لارتيكل اللي ديجا قرينا لي فوي اون ترونشي ou on rigole ou on puits trop. Le fouille on rigole هما اللي كيكونوا في لونغرين و لي شيناج في on puits هما اللي كيكونوا في لي سيميل dans terrain de toute nature que ce soit en sous-œuvre
pourcentage de l'infrastructure et une éventuelle reprise en sous-œuvre en seront exécutées, selon les règles en vigueur pour l'engrais, semelle, poteau, chaînage, voile, etc. قال لك هنايا كل ما يتعلق بالحفير ديال في الفونداسيون ديال الانفراستركتور محسوبين في الفوي اون طرونش. قال لك هادشي كامل كومبري لو نيفلومون دي فاك اي دي فون جي سور بيرب ايكيبمون بلانداج. قال لك كلشي اي كومبري اللي كان شي تراب شي شجار شي حاجه ديكابيها سوق كهذا. قال لك aucun ouvrage de béton ou maçonnerie ne seront entrepris avant l'accord du maître d'ouvrage. ما تحط حتى حاجه البيطون قبل ما يدوز يشوف في البيرو ديتود الميتر دوبرا هادشي صافي. وكتلقى ليكسبليكاسيون شحال ديال الحفير شحال تحفر شحال هذاك الدبلي اللي جبتي خاصك تيجي لابوراتوار يعبرو باش عاوتاني تقدر تغومبلي به. وهادشي كامل الا ما كانش مزيان تيفاكيو ديشارج بيبليك كلشي محطوط هنا. هادي لا مثلا بيطون دو بروبروت كيعطيك لو دوزاج وكيعطيك شحال ديبوردي فيه هايا 5 سنتيم من جويه كاملين. وكيعطيك ان دوزاج هو بيطون بي 5 كيعطيك شحال من سنتيم غيكون في ليبيسور ديالو. كيشرح لك كلشي في كلشي. فاش كنساليو الجميع ديال الدوسيي وكنديرو لو غران انفولوب وكنكتبوا فيه هذاك الشيء اللي ديجا هضرنا عليه كتجي ليطاب ديال كنعطيوه لواحد السيد في لا سوسيتي سوا الكورسيي سوا الانجينيور سوا لو تكنيسيان سوا لو كونطابل هو اللي كيحضر لا غيونيون قبل ما كان. فاش كيوصل لا ديريكسيون اللي كتشد اللي ديروا لنا اللي دايرينها لينا في لادريس كيمشي يقلب على البيرو دوردر. فاش كيوصل لهذاك البيرو دوردر كيلقى هذاك السيد ولا السيده كيعطيه لو دوسيي كيكاشطي فيه زعما كوم كوا باش يكونتيه باش يحسبوا مع لي دوسيي اللي ديجا ديبوزي. كتوصل لا ريونيون ديال لوبيرتور دي بلي اللي كيحضر فيها ان ديريكتور ديال لا ريونيون والناس ديال لو ميتر دوفراج. بعض المرات كيحضر لارشيتيك كيحضر واحد السيد من التريزوري. كتبدا لا ريونيون كيبداو سولون لو كلاسمون اللي محطوطين لي دوسيي كيبداو بلونتربريز الاولى. لونتربريز الاولى كيفتحوا لها لو دوسيي ادمينستراتيف قدام البيبليك وكيبداو يبينوا الوراق لي بابيي بار بابيي باش كلشي يشهد عليهم. كيساليو لادمينستراتيف ديال لونتربريز الاولى كيدوزو لي زوطر اونتربريز. فاش كيساليو لو دوسي ادمينستراتيف كيدوزو لو دوسي تكنيك اللي فيه شويه صعوبات ماشي بحال كيجبدو كلاسيفيكاسيون كيجبدو المويان هيومان مويان ماتيريال. وفاش كيساليو لي زونتربريز كاملين كيقولوا لهم خرجوا تسناونا واحد 15 دقيقه بالما عاودنا فيريفينا لي دوسي. ابري 15 مينوت كيدخلوا كيشوفوا لي زونتربريز لي ايكارتي و لي زونتربريز لي ريستون. فاش كيبقاو هادوك لي ريستون يقدروا الناس لي ايكارتي يبقاو في لا ريونيون ماشي مشكل باسكو لا ريونيون اي بيبل. فاش كيدوزو لو دوسيي فينانسيير كيفتحوا بلي بار بلي وكيعلنوا على لو مونطون ديال لا سوسيتي اللي معمره لا سوسيتي. وخاصهم ما تكونش ديسكوردونس بين لاك دونجاجمون وبين لو بوردو دي بري. صافي فاش كيعلنوا على لي بري الناس كاملين عندهم دي اجوندا كيقيدوا لي بري وكيشوفوا لو موان ديزون. ما كيعلنوش هما على لو موان ديزون حيت كتكون ابري ان فيريفيكاسيون كيديرها لي تكنيس كيديروها لي تكنيسيان ديال الميتر دوبلاج. فاش كيديروا ديك لا فيريفيكاسيون كدوز واحد الوقت ديال 20 جور تقريبا 40 جور كيصوني ولا كيتصلوا ولا بار فاكس بالسوسيتي اللي خدات المارشي. الا كانت واخده دي بري لوجيك كيدوزوها تعطيه هذوك الوراق اللي ديجا هضرنا على لي زونتربريز اللي تقبلوا. الا كانوا لي بري بلو ايلفي ولا بلو با كيصيفطوا ليها سو ديتاي دي بري جوستيفيكاسيون دي بري خاصها تجيستيفي علاش هاد لي بري طالعين وعلاش هاد لي بري نازلين. الا ما جيستيفاش مزيان كيدوزوا لو دوزيام اونتربريز. وهكا كنبداو لي طراف اللي قلنا كنعطيوهم ابري 7 جور ان بلان دانستالاسيون شونتي. كنبداو لانستالاسيون ديالنا صافي وكنريسبسيونيو لي بلان كنشدو لي بلان ديال البيرو ديتود لي بلان اركيتكتورال
وكنبداو نخدمو الخدمه ديالنا كيفما العاده اللي غنبينوها في لي فيديو اللي جايين، غنشرحوها مزيان ايطاب باغ ايطاب. كومون في لي طرافو كومون في لي طرافو سور شونتي. وكنشكركم الاخوان، كنوصلوا لنهايه الحلقه ديالنا. كنتمناو تابوناو ودعمونا في لاشين ديالنا باش تزيد قدام ان شاء الله. ياك